مؤنث جمعها يسمى جمع المؤنث السالم لأنه يحتفظ بنفس الحروف، ونحذف فقط التاء ونضيف الألف والتاء المبسوطة في الجمع. نفس الشيء بالنسبة للمغربيات، مفردها هو المغربية. نفس الشيء بالنسبة لكلمة مواطنات، مفردها مواطنة. وكذلك نفعل الشيء ذاته بالنسبة لكلمة عالمات، فنحصل على مفرد هو عالمة. أقرأ الكلمات الآتية وآتي بمفردها. الآن آتي بمفرد كلمة شاحنات. ما هو مفرد كلمة شاحنات؟ جيد، أحسنتم، إنه شاحنة. ما مفرد الكلمة الموالية؟ حضارات. جيد أيضا، أحسنتم، حضارة. فتيات. ما مفرد كلمة فتيات؟ فتاة. جيد. الكلمة الأخيرة مغربيات، مغربية. إذن هذه مفرد هذه الكلمات، وجموعها تسمى جمع مؤنث سالم. ومن هنا نستنتج القاعدة التالية: في الجمع المؤنث السالم تكتب التاء دائما مبسوطة. سجلوا، أضيفوها إلى القاعدة الأولى التي تتعلق بالأفعال. في الجمع المؤنث السالم تكتب التاء دائما مبسوطة. أحسنتم. في السؤال الرابع أقرأ الكلمات وألاحظ كيفية كتابة التاء. سنقرأ هذه الكلمات ونلاحظ كيفية كتابة التاء. إذن الكلمة الأولى زيت، الكلمة الثانية بيت، الكلمة الثالثة بنت، ثم صوت، وفي الأخير صمت. ماذا تلاحظون بالنسبة لهذه الكلمات؟ جيد، إنها كلمات تحتوي على 3 حروف. نسمي الكلمات التي تحتوي على 3 حروف اسما ثلاثيا ساكن الوسط، لأنها أسماء. أولا إذن لم أذكر أنها أسماء، إذن فهي أسماء أولا، ليست بأفعال ولا حروف، إذن فهي أسماء، وهي لديها 3 حروف، وبالتالي مكونة من 3 حروف، وبالتالي فهي أسماء ثلاثية ساكنة الوسط. لاحظوا جيدا حركة الحرف الموجود في الوسط دائما تحتوي على سكون، أو حركته عبارة عن سكون. إذن في هذه الكلمات تكتب التاء مبسوطة دائما في الاسم الثلاثي ساكن الوسط، مثل بيت ووقت. إذن سجلوا هذه القاعدة أيضا وأضيفوها إلى القاعدتين السابقتين للأفعال وللأسماء أو للجمع المؤنث السالم. وسجلوا أيضا أن الأسماء الثلاثية الساكنة الوسط كذلك تكتب فيها التاء مبسوطة. من كل هذا أعزائي عزيزاتي المتعلمين والمتعلمات نستنتج ما يلي: تكتب التاء مبسوطة في الأفعال مثل خرجت، ذهبت، أنصت مثلا. وفي الاسم الثلاثي ساكن الوسط مثل بيت، بنت، صوت. وكذا في الجمع المؤنث السالم مثل عالمات، صانعات، وكذا بقرات. نمر الآن إلى تطبيق كل ما استفدناه من خلال هذا الشرح. السؤال الأول: أقرأ الكلمات التي تنطق تاؤها عند الوقف هاء ساكنة. أقرأ الكلمات التي تنطق تاؤها عند الوقف هاء ساكنة. إذن هذه مجموعة من الكلمات سنرى معا وسنقرأها معا لكي نكتشف الكلمات التي تنطق تاؤها الموجودة بطبيعة الحال في آخر الكلمة تنطق عند الوقف هاء ساكنة. نبدأ بهذه الكلمة الأولى. إذن كيف نقرأها إذا تم الوقوف عليها في النص أو في الجملة؟ أحسنتم، نقرأها مدرسة، بالتالي سنختارها. الكلمة الثانية جيد، إذن بنت، بنت، لن نقرأها هاء ساكنة. الكلمة الثالثة بناه، أحسنتم، جيد، إنها كذلك كلمة تنطق تاؤها عند الوقف هاء ساكنة. الكلمة الرابعة أنصت،
أنصت. إذن لن نقرأها لن نقرأها هاء ساكنة لأنها تاء مبسوطة. الكلمة ما قبل الأخيرة أحسنتم جيد، نسوة. نسوة. إذن ستقرأ تاؤها عند الوقف هاء ساكنة. أما الكلمة الأخيرة فنقرأها جيد، بنت، فهذه تاء مبسوطة لن نقرأها هاء ساكنة. هنا نسوة. ثم ننتقل إلى إذن تنطق التاء المربوطة فقط. إذن التاء المربوطة فقط كما أشرنا إلى ذلك من خلال الدرس السابق وكذا درسنا اليوم، تنطق التاء المربوطة فقط هاء ساكنة عند الوقوف عليها أو عند الوقف. نمر الآن إلى التطبيق الثاني. أبين لماذا كتبت التاء مبسوطة في الكلمات التالية. إذن لماذا كتبت التاء مبسوطة في كلمة صمت وصمت وصمت؟ في نظركم بالنسبة للكلمة الأولى صمت، أحسنتم. أحسنتم لأنها فعل. إذن صمت فعل. نقول أنت صمت من الصيام، صمت شهر رمضان مثلا. صمت جيد، أحسنتم كذلك، لأننا رأينا في القاعدة السابقة أن في الاسم الثلاثي ساكن الوسط تكتب التاء دائما مبسوطة. جيد، أحسنتم. إذن صمت اسم ثلاثي ساكن الوسط من الصمت. صمت، إذن صمت أيضا فعل. نقول أنا صمت، أنا صمت. التطبيق الثالث، أشطب على الكلمة الخاطئة في الجمل التالية. إذن لدينا 3 جمل وهي كالتالي: التقيت بالتاء المربوطة بأصدقائي بعد الحجر الصحي. يستمع الجد إلى صوتي أو صوتي بالتاء المبسوطة المذياع. الجملة الثالثة: النساء العاملات أو العاملات بالتاء المبسوطة في المصنع مجدات بالتاء المربوطة أو مجدات بالتاء المبسوطة. إذن لكم أن تختاروا الجواب الصحيح. فكروا معي. إذن بالنسبة للجملة الأولى ماذا سنقول؟ أحسنتم جيد، التقيت بالتاء المبسوطة لأنه فعل. إذن التقيت بأصدقائي بعد الحجر الصحي. بالنسبة للجملة الثانية ماذا سنقول؟ صوتي بالتاء المربوطة أو بالتاء المبسوطة. إذن بالتاء المبسوطة هو الصحيح، أما المربوطة فليس صحيحا. لماذا؟ لأن هذا الاسم اسم ثلاثي ساكن الوسط. بالنسبة للجملة الثالثة والأخيرة، إذن النساء العاملات. لماذا العاملات بالتاء المبسوطة وليس بالتاء المربوطة؟ لأن العاملات جمع مؤنث سالم، وكذلك نفس الشيء بالنسبة لمجدات فهو جمع مؤنث سالم، وبالتالي سنشطب على هذه الكلمة ونحتفظ بالتاء المبسوطة. نمر إلى التطبيق الرابع ونذكر جموع الكلمات الآتية ونبين كيفية كتابة التاء فيها. إذن الكلمة سيارة، سنة، قاض، دجاجة، طاولة. جموعها، إذن جمع كلمة سيارة إذن هي مفرد مؤنث، اسم مفرد مؤنث، وبالتالي جمعه سيكون كالتالي: سيارات. أحسنتم. سنة نفس الشيء، جمعها سيكون جمع مؤنث سالم، سنوات. أحسنتم. قاض، هنا يجب التركيز، يجب عليكم أن تركزوا أكثر. قاض جمعه قضاة. أحسنتم، وهذا جمع تكسير سترجعون إليه في الدروس المقبلة إن شاء الله. دجاجة جمعها جمع مؤنث سالم هو دجاجات بالتاء المبسوطة، وطاولة نفس الشيء، طاولات. نمر إلى النشاط أو التطبيق الخامس. أكتب التاء المربوطة أو المبسوطة في الكلمات. إذن أكتب التاء المربوطة أو المبسوطة في هذه الكلمات. الكلمة الأولى مباراة، الثانية مباريات، الثالثة خرجت، ثم الكلمة الأخيرة توت. إذن كيف سنكتب التاء في الكلمة الأولى في نظركم؟ مربوطة أو مبسوطة؟ سنكتبها مربوطة. أحسنتم جيد.
لأنها كلمة مؤنثة مفردة. جيد. بالنسبة لمباريات فهي جمع هذه الكلمة، إذن فهو جمع مؤنث سالم، إذن سنكتبها تاء مبسوطة. خرجت هذا فعل من فعل خرج، وبالتالي حسب القاعدة التي تطرقنا إليها ستكتب تاء مبسوطة. بالنسبة للكلمة الأخيرة توت سنكتبه تاء مبسوطة لأن قبله مدا بالواو. إذن سنقرأ هذه الكلمات من جديد. إذن نبتة، نباتات، صبورة، بيت. إذن كيف ستكتب التاء في الكلمة الأولى؟ نبتة، إذن ستكتب تاء مربوطة لأنها اسم مفرد مؤنث. بالنسبة للكلمة الثانية نباتات سنكتبها بالتاء المبسوطة لأنها جمع مؤنث سالم. بالنسبة للكلمة الثالثة صبورة سنكتبها مربوطة. جيد، أحسنتم، لأنها كلمة اسم مفرد مؤنث. ثم بيت كيف سنكتبها؟ أحسنتم، إذن لأنها اسم ثلاثي ساكن الوسط سنكتبها بالتاء المبسوطة. النشاط الأخير أعزائي عزيزاتي التلاميذ والتلميذات سنكتشف فيه الأخطاء في النص التالي وسنصححها معا إن شاء الله. جدة عائشة مزارعة نشيطة لديها ضيعة فيها شجرة توت كبيرة وأخرى للتفاح نمت بين الشجيرات الصغيرة. تسقيها الجدة بمياه نقية لتكبر وتثمر ثمارا لذيذة. جيد. هنا توجد فيه بعض الأخطاء الإملائية في كتابة التاء بين التاء المربوطة والتاء المبسوطة، وهنالك خلط. هذا ما سنحاول أن نكتشفه. إذن ركزوا معي جيدا ودلوني على الأخطاء. أحسنتم، إذن في الكلمة الأولى جدة. أحسنتم، ماذا أيضا؟ جيد، نشيطة. أحسنتم، هذا خطأ ثاني. ثم بعدها توت. جيد، أحسنتم. ثم نمت، هذا فعل كتب بتاء مربوطة. جيد. ثم بعدها الشجيرات، هذا جمع كلمة جمع مؤنث سالم كتبت بالتاء المربوطة عكس ما درسناه في درسنا اليوم. هذا ما سنقوم بتصحيحه في هذا النص. إذن النص بعد التصحيح سيصبح كالتالي: جدة عائشة مزارعة نشيطة لديها ضيعة فيها شجرة توت كبيرة وأخرى للتفاح نمت بين الشجيرات الصغيرة. تسقيها الجدة بمياه نقية لتكبر وتثمر ثمارا لذيذة. إلى هنا نصل أعزائي التلاميذ عزيزاتي التلميذات إلى نهاية درسنا اليوم، وإلى درس مقبل إن شاء الله.